وعباد الله، اللي كتاخد حوايج ال bal، تصنتوا في هذا الفيديو مزيان مزيان. راه اللي كتاخد حوايج ال bal، وبالاخص في هذه الوقيته هذه، خاصك تسمعي ليا هذا الفيديو هذا، ما تخليهش يفوتك وبارطاجيه باش كلشي يستافد. ما تستافديش غير نتيا بوحدك او تستافد غير انت بوحدك. بارطاجيوه وتصنتي مزيان. شوفوا الكارثة العظمى اللي واقعه في فرنسا. عرفتوا راه دار لهم البق حاله، راه البق دار لهم الغزو، جرى عليهم من الديور. شوفوا غير الكارثه، ما نقولش لكم. راه حتى في المغرب راه كان زمان البق، ولكن ما كانش بهاد الكثرة هذه، وما كانش بهاد الهيجان هذا، وما كانش بهاد القوة هذه. راه تصوروا الناس انهم راه جدمهم، تصوروا راه جدمهم في راسهم، جدمهم في لحمهم. تصوروا ان الناس، لا اله الا الله محمد رسول الله، الله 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 الله. راه كارثه، راه كارثه، راه كارثة وقع في فرنسا. غير ما عرفتش واش فرنسا كاملة ولا غير باري، الله اعلم. راه في الترامواي، راه في البوس، راه في اي بلاصه. تصوروا انهم لقاوهم حتى في Primark، ديك la marque اللي كتبيع الحوايج يعني جداد. تصوروا ان لقاوهم حتى les supermarchés لاصقين في القرب. والناس اللي كتفكر انها تمشي لل bal وتاخذ الحوايج وتكسى من الحوايج هاد العام، غير annulez هذيك الفكرة من دماغكم. علاش؟ لانه راه بزاف ديال الناس كنلقاهم تيقولوا واش الناس اللي كيمشيو ياخذوا ال bal، واش يمشيو يتقداو هاد العام ال bal؟ لانه كاين بزاف ديال الناس كيمشيو كيشريو الحوايج ال bal لانهم qualité زوينه. كذوب على الله حرام، qualité شي حاجة زوينه، بالاخص اللي عنده وليدات بزاف، الله يحسن العوان. ولكن هاد العام غير تفاداو، بالاخص في هاد الوقيته هادي، حتى تلقى فرنسا الحل لهذاك البق، لانه راه الله يستر، الله يستر. الا دخل مع الحوايج وجبتي شريتي الحوايج من البلاصة ديال ال bal وجبتيهم لدارك ودخلتيهم لدارك، راه غير وحده غتجدمك. راه وحده راه تتولد 1000 في النهار، 1000 في الليله. راه وحده تجدمك، شتي دير لك الجدام الكحل، غادي تولي طجي بلا خاطرك، وحوايجك ترميهم، فراشك ترميه، راه ما يبقاش عندك الحل.